السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ الحمد لله. البنات اللي تيقلبوا على واحد المنتوج تيكون ديال مزيل العرق، جبتو لكم، تيكون خفيف، في الرويحه ديالو تيكون خفيف، ولكن ما تنساونيش نتوما من like و abonner وبارطاجيو ال chaîne مع العائله. هذا سانيكس مزيل العرق كما كتشوفوا، تيكون cute، تيكون هكا الشكل ديالو تيكون زويون، zéro aluminium، ما فيش الالومنيوم. كدير لكم 24 ساعه. وهنايا كما كتشوفوا تيكون شفاف هكا، تيكون ما بينش بزاف هكا، على هاد الطريقة تيكون هكايا. ومن هنايا منين كتتحلوه تيكون زويون بزاف بزاف. هذا هو الحجم اللي كاين فيه، وكاين في اللون البرتقالي حتى هو راه كاين، ويمكن تلقاوه عند مالين الماكياج ولا في ال parapharmacie. هذا عنده واحد، هاد سانكس عنده واحد الرويحه ديالو خفيفه. البنات اللي تيبغيو الريحة الخفيفه، العكس اللي في المنتوجات الاخرى، هذا تكون عنده الرويحه خفيفة ويمكن انك تستعمليه، ما تيكونش عاطي بزاف بزاف. هذه حيت كاين نوع ديال واحد البنات كيبغيو هاد مزيل العرق ما تيكونش فيه واحد الريحة معيقه ومجهده بزاف، كتكتفي بهذا، تيكون خفيف هكايا في الرويحه ديالو، ومرة مرة كتفضل انها تستعملو ولا تكون فيه الريحة مجهده بحال المنتوجات الاخرين. اذا هذا الثمن ديال هاد سانكس مزيل العرق، الثمن ديالو 30 درهم. يمكن انك كما قلت لك تلقايه عند parapharmacie ولا تلقايه عند مالين الماكياج، يكون الشكل ديالو هكا. ونعاود نقول راه كاين في اللون البرتقالي وهذا في اللون الازرق، وخالي zéro aluminium، خالي من الالومنيوم. يمكن انك هكا ديريه في الصويك ديالك، ما تياخذش بلاصة يزحمك كاع في ال sac ولا في الحقيبة اليدوية ديالك. ونتمنى انك تجربيه ان شاء الله. نتمنى انني فدتكم في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله، ويكون هذا المنتوج اللي كتقلبوا عليه ان شاء الله. ما تنساوناش من like، abonner وبارطاجيو ال chaîne مع العائلة باش يوصلكم اي جديد، وتبقاو على خير.